لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سعادة رئيس الحفلة المؤخر والضيوف الكرام وأساتذتنا الأجلة وزملائي البررة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة. موضوعي في هذه الحفلة المباركة الشباب وأهميته. أيها الحفل الكريم، مما لا شك فيه أن الشباب يتميز بخصائص لا توجد في غيره. أن فترة الشباب هي المرحلة التي يتمتع فيها الإنسان بكامل قواه الجسدية، وقد قال ابن عباس رضي الله عنهما: ما بعث الله نبيا إلا شابا ولا أوتي العلم عالم إلا وهو شاب. ومن قصصهم ما يلي: قال تعالى في قصة إبراهيم عليه الصلاة والسلام يحكي ما قال قومه: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قال ابن كثير: أي شابا. ويذكر الله تعالى قصة الفتية أهل الكهف: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: فذكر الله تعالى أنهم فتية وهم الشباب، وهم نقبل للحق الأعلى للسبيل من الشيوخ الذين قد عتوا وانغمسوا في دين الباطل. ولهذا كان أكثر المستجيبين لله تعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم شبابا. وأما الشيوخ من قريش فعامتهم بقوا على دينهم ولم يسلم منهم إلا قليل. أيها الحفل الكريم، وقد وردت أحاديث كثيرة في فضائل الشباب، منها عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. الحديث. وفيه شاب نشأ في عبادة الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في موضع آخر: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. وغير ذلك كثير مما هو مسطر في كتب السنة وتراجم الصحابة وكتب السير. أخيرا ندعو الله أن يوفقنا لنشر العقيدة الصافية ويرزقنا العمل الصالح، آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير وأحسن الجزاء. أيها الحفل الكريم، وفي ختام حفلنا الكريم أكرر الشكر والتقدير لضيفنا